السلام عليكم ومرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير يا رب. وانتم تشوفوا في la vidéo تاع نهار اليوم. قبل ما نبدا حبيت نرحب بالمشتركات اللي دخلوا معنا جدد في القناة، نقول لكم مرحبا بكم ويعطيكم الصحة على التعليقات الشابة اللي خليتوهم لي في الفيديو تاع كرتونة رمضان تاع الجزء الاول. فرحت بزاف بالتعليقات، يعطيكم الصحة البنات، ربي يحفظكم ان شاء الله. جيتكم اليوم بالجزء الثاني نشاركوا معاكم، جبت لكم المشتريات ان شاء الله مع الاسعار. كاين بزاف بنات قالوا لي وراهم الاسعار، اليوم هذه المرة حبيت ان شاء الله نجيبهم بالاسعار. هنا نحاول نوري لكم المشتريات ونرتب باش اللي حبت تتصور ولا دير capture على المشتريات، بالك تحب تخرج تشري ولا تكون عندها تصويره في التليفون تاعها بلا ما تكتب في الورقة، ولا ما نحط لكمش هذا على هذا باش يبانوا لكم. هنايا نروحو نبداو. هذاك ال Kotex البنات اللي تشوفوا l'emballage تاعو هكذاك زرق صافي، النوعية تاعو هايلة، يجي doublé، يشرب مليح الزيت، surtout لا استعملناه هكذا في البوراك ولا. والسعر تاعو 23000، 23000. وعندي هذا يا papier cuisson فيه 30 متر، شريتو 42000، 42000. فيه ما شاء الله راح يشد لكم ان شاء الله حتى من رمضان، تقدروا ديروا به حتى حلوة تاع العيد ان شاء الله. هنايا عندي هاد اكياس التجميد فيها 12 وحده، انا شريت هذه النوعية كبيرة وكاين نوعية صغيرة، والسعر تاعهم 17500. ملاح البنات ينصابوا ولا غير هايلين، ديروا فيهم حتى الدجاج، ديروا فيهم الجلبانه. انا déjà نحيت منها زوج ساشيات درت فيهم الجلبانه واحتفظت بها في المجمد، يعني نصابوا ملاح بزاف البنات. قلت لكم السعر تاعها 17500. وعندي هنايا la chantilly تاع Nounours فيها 400 غرام، شريتها 34000 لل paquet. والنوعيه هذه عمري ما استعملتها، اول مرة نشريها. اللي مجربه هذا النوعية تخلينا لتحت في التعليقات تقول لنا اذا مليحة ولا ماشي مليحة، باش البنات اللي مازال ما شروش ما يشقاوش يشرو من هذا النوع، يبدلوا النوعية. هذاك السكر glace البنات شريتو فيها 700 غرام دير 13500، والمايزينا دير 13000. وهذا ال flan idéal البنه تاعو هايلة ما شاء الله، ال paquet فيه 500 غرام يدير 22000. انا شريت 3 اذواق، شريت هذا تاع الفانيليا، وشريت هذا تاع ال fraise، وشريت تانيك choco، ما لقيتش برك الكراميل. اذا صبتو من بعد نزيد نشريه. بنه تاعو هايلة وراح يشد لكم البنات، خير ما تبقاو تشرو بهذوك بالوحدة. انا كنتو شفتوني déjà شاركت معاكم في الفيديو السابق، شريت من هذوك نواره الصغار، هاد المرة بدلت شوية. هنايا حليب بودره جبت من هادو الصغار، كنت déjà من قبل ثانيك شاريه وحده وزدت زوج. الا روماركيتو يا البنات كي نشرو les boîtes كبار تاع اللحظة، كي نطولوا عليها شوية نلقاو باللي الريحة تبدلت وال goût تاعها تبدل. يسمى انا وليت نحب نشري هكذا يا باكيات صغار ونستعمل بالوحدة. هذاك البيمو البنات شريتو 11000، 11000، واللحظة شريتها 15500، 15500. وهنايا عندي هذا النوعية تاع الزبيب دير 120000 الكيلو. هنايا شريت شوية normalement حق 40000 ولا بالك 50000. وكاين هذه النوعية تانيك الخشينه، والله ما على بالي يا البنات ما شفيتش على ال prix تاعها. المهم زدت شريت منها هكذايا واحد 20000 ولا 30000. وشريت تانيك شوية تاع لوز effilé، خليهم هنايا مؤقتا ما بيد ان شاء الله يلحق رمضان ان شاء الله يا ربي، ومن بعد نعمر كل حاجة في بلاصتها في les boîtes تاعهم. والتوابل les épices تاوعي كيما راكم تشوفوا البنات، ماشي انايا اللي درتهم في les boîtes، انا شريتهم كيما راكم تشوفوا فيهم في les boîtes تاعهم. دوكا ولاو بعض المحلات يبيعوا في هذو les boîtes. كيفاش ولاو يديروا اصحاب المحلات تاع التوابل؟ مثلا هذه la boîte الحجم تاعها صغيور ترفد حق 10000. وهذه التحتانيه هذه دير حق 15 mille ولا 20 mille. هو يعمرهم ويحطهم، يوجدهم من قبل. كي يدخل الزبون يقول اعطيني حق 10 mille، يعطي له هذه، يرفدها يعطيها له. كي يقول اعطيني حق 20 mille، يعطي له هذيك اللي كبيرة عليها في الحجم. كي يقول اعطيني حق 40 mille، يعطي له هذيك الكبيرة كيما اللي راني دايرة فيها لوز effilé والزبيب. يعني كل حاجة يوزنها ويوجدها من قبل. هذا ما كان. انا عجبتني هذه الفكره، قلت نبارطاجيها معاكم باش هكذا تدو فكره. ولا غير مليحه، même الريحة ما تخرج كي يكونوا هكذا. شتو des fois نقضوا نكونوا مزروبين هكا، نرمو الحوايج مع les épices في القفه، ومن بعد تولي ريحه les épices كامل في هذوك الحوايج. صافي هكذا الريحة ما تخرج، و même الساشيات هكا ما يتقطعوا ما يتخلطوا ما والو، كل حاجة تبقى في بلاصتها. هنايا عندي شوية كيوي وشوية اناناس كنت محتفظة بهم من قبل، كانوا عندي، قلت نخليهم نزيد عليهم من بعد ان شاء الله. وهذيك la boîte اللي راني دايرتهم فيها كنت انا شريتها. في اخر الفيديو راح نوري لكم تشوفوا les boîtes اللي شريتهم للمجمد. هنايا عندي العسيله، ولا نسيت ال prix تاعها يا البنات. هنايا عندي مارغرين ماني، كنت شاريه من قبل، وكاين اللي جبت وقيله زوج بايط، وعاودت هذه المرة ريكوبيريتهم، عاودت خلفتهم. هذا السميد مولا مش فيتش على ال prix تاعو، سمحوا لي بزاف البنات، surtout البنات اللي يحوسوا على الاسعار. مش فيتش على العسيله وعلى مولا وعمور، السميد هذا واللي قبله مش فيتش على ال prix تاعهم، خاطش ما شريتش من محل واحد وماشي في نهار واحد. السكر سكور هذايا تاع سيفيتال اللي درت 9500، وهذا الارز تاع لابال يدير 18,000 فيها كيلو. الغرس فيها كيلو دير 11 mille، 11,000. جبتو باش ندير به المقيرط في رمضان ان شاء الله. وهنايا عندي هذه الشوكولا فيها بزاف les goûts. انا جبت هنا تاع الكراميل، كاين تاع ال pistache، كاين تاع البندق، كاين تاع chocolat noir، كاين تاع بزاف بزاف الاذواق. فيها 250 غرام كما راكم تشوفوا، ودير 28,000، 28 mille. وهنايا عندي زيت الزيتون، ما خبيتهم ان شاء الله للشهر الفاضل اللي حيانا ربي. وهنايا عندي قرعه تاع ما زهر مقطر، قلت تاني كنخبيها. اني شاريه ما زهر وزدت شريت هذه مقطر طبيعي. هنايا عندي سكر حجر. انا في هكذا كي يكونوا مناسبات الاعياد وفي رمضان ولا كي يجيني كاش ضيف ولا نحب نستعمل سكر حجر. السعر تاعو 13,500. هذه قهوة اروما، فيها 250 غرام دير 25,000. وهذه pâte à glacer تاع المرجان فيها 250 غرام دير 25,000. هذوما les papiers 12 mille الواحد، شريت زوج ب24,000، ما على باليش شحال فيهم الداخل، مهم 12 mille ال paquet. هذه التحضيره الجبنيه تاع موندور فيها اكثر من 2 كيلو، 2 كيلو شويه، دير 85,000 كيما راكم تشوفوا. فيها بزاف les goûts. انا جبت هنايا تاع 3 fromages. هذايا جبت شوية فلفل دريس باش نخدموا به الدرسه وكامل. وهنايا عندي شوية مشماش، ال prix تاعو راه شوية غالي، ما شفيتش شحال، mais بصح على بالي بلي ال prix تاعو راه غالي. جبت غير حق 30,000 قسمه نبدا برك، ومن بعد كي يخلص لي نزيد نعاود نشري ان شاء الله. هو والعينه، العينة تاني جبت 35,000 تاع عينه. وهنا السانوج جبت كمية صغيرة. عندي هنايا هذا البسكويت تاع ماكسون، ما شفيتش على ال prix تاعو، بصح شريته باش نستعملوه في القاعدة تاع les verrines تاعي تاع التحليات وكلش. هنايا عندي القطايف، فيها 500 غرام، دير 20 mille، 20,000. هذا يا البسكويت تاع التحليات، كما شفتوني في الفيديو السابق كنت déjà partagيت معكم نوع واحد اخر تاع البسكوي، وهاد الخطرة جبت هذا. هادوما les boudoirs ذوق الفراوله يا البنات، ريحتهم تهبل، ريحه الفراوله تعبق منهم. جبت زوج 10,000 الواحد. جبت هذه اوبتيلا تاع 350 غرام ب21,000، وجبت معاها ماكسون تاع 380 غرام ديال 22,000. طماطم مصبره دير 18,500. هذه قهوة سريعة الذوبان بروما، السعر تاعها 30,000. انا مولفه نشري نيسكافي، السعر تاعها غالي بصح بنينه، بصح كي راهي مقاطعه ما حبيتش نشريها. شريت هذه بروما قلت نجربها ونشوف، اول مرة نشريها مازال كاع ما سيتهاش. جبت لاتاي هذه 10,000 ال paquet. لاتاي تاني ماشي مالفه نجرب هذه la marque، مالفه نشري الراقي هذيك la boîte تاعو marron، هذاك بنين بزاف، بصح هذه المرة قلت نبدلو شوية ما نبقوش لاصقين غير في حاجة واحدة. جبت شوية خميرات تاع الحلويات، وهنايا ورق الفيلو، la pâte filo هذه دير 25,000. شوفوا هنا البنات حاطين لكم فيها كي تحبوا ديروها في المجمد شحال تشد 12 شهر، وكي تحبوا ديروها في الثلاجة لتحت تشد لكم 4 شهور، ولازم ما يقيسهاش كامل الهواء، اذا قاسها الهواء ما تصلح لكمش. هنايا جبت شوية تاع la vanille وشوية تاع الكاكاو. كاكاو هنا نوعية المليحه واسمها بيمو البنات، ودير 140,000 الكيلو، جبت منها حق 30,000. ولي نوعية تاعها عادية ماهيش نوعية يعني جيدة بزاف، دير 70,000 الكيلو. جبت شوية منها تاني، جبت حق 30,000 تاع اللوز. وعندي هنايا هذو الرقائق تاع الشوكولا، نسحقوهم نديكوريو بهم التحليات ولا كش حلوة ولا، جبتها منهم شوية تاني. وهنايا حبيت نوري لكم هادو les verrines اللي شريتهم، كانوا دايرين بهم حاله. انا هذا وين شريتهم قلت نخبيهم ان شاء الله في رمضان نستعملهم، ندير لكم فيهم كش تحليات ولا. شوفوا شحال شابين يجوا هكذايا des cœurs، ويبان فيهم هكذا طبقات كي تخدموا بالبسكوي وكامل، ولا les crèmes ولا les mousses ولا، بزاف شابين. هادو مشيتهم 25,000 6. ما تستعملوهمش خطره واحدة، تستعملوهم تغسلوهم وتعاودوا تستعملوهم خطره واحدة اخرى، يعني تستعملوهم شحال من مرة. ملاحين صابو قلت نشريهم نستعملوهم في رمضان ان شاء الله. ونوري لكم تانيك واحد les boîtes شريتهم باش نستعملهم في المجمد. هادو هما شريتهم، والله ماني شافيه على السعر تاعهم، بصح ما يفوتش 4000 ولا 4، يكون هكذاك 4000 للباطه هكذايا. ديري فيهم مثلا الدجاج تقطعيه وتبليه وتخبيه هنايا، وديري وحده فوق وحده وتخبيهم في المجمد، وكي تحقي تجبدي بالوحدة. ماشي غير الدجاج، تستعملي فيهم اي حاجة، كاين بزاف امور ينداروا فيهم. انا ان شاء الله كي ندير تحضيرات تاع رمضان راح تشوفوا واش نخبي فيهم. وكاين تاني هذا النوع اللي يجي بلا غلاق تاعو، يتغلق غير بالسيلوفان، يجي هكذايا نازل شوية. المهم هذا ال paquet فيه 6، قلت نستعملوها ان شاء الله من بعد تشوفوا واش نقدر ندير فيه. وشيت من هادو مثلا شوية غامقين الكبار، هادو ما شريتش كمية كبيرة، مشيتش quantité، شريت هكذا كيما نقولوا من هاد النوع، شريت غير 4. من نوع الاخر شريت غير paquet واحد فيه 6، ماشي غالي بزاف. يعني شريت غير قسمه نحتاج برك، مشيتش كمية كبيرة ومن بعد يقعدوا لي هكذاك مرميين. شوفوا هذا النوع يجي شوية صغير برك، يجي غامق. وهذا يا ال carré كيما اللي كنت وريت لكم، كنت دايرة فيه الاناناس والكيوي، كنت قلت لكم بلي هذه la boîte تاعي هكذايا. شريتهم نحتفظ بهم، دوك كي ندير فيهم التحضيرات تاع رمضان نصيبهم. شريت معاهم هادو les tickets تاعهم باش كي مثلا نقطع الدجاج ونديرو في la boîte نلصقلو التاريخ تاعو اللي خبيتو فيه هكذايا. جبت غير زوج قسمه نحتاج برك. هنايا عندي كريمة الطبخ تاع ايلا، دير 22000 22000. وعندي هنايا ال maïs. ما تنساوش برك les dates، تشوفوا قبل ما تشرو شوفوا les dates اللي يكونوا بعاد شوية، كيما هذه نوري لكم في التاريخ تاعها. تموت في اكتوبر 2027، هذه مازالها بعيدة بزاف. هنايا عندي la moutarde دير 19000 19000. وهذه تاني crème liquide. وعندي هادو الاجبان تاع نمبر 1 و تيب توب، les prix تاعهم وحده دير 23000 وواقيلا وحده 22000، بيناتهم 1000 راك برك. وريكامار هذايا دير هكذايا الوحدة 35000 naturel. وهذا ماراطون دير 32000. جبت وحده تاع طوماطيش وحده تاع الزيت. جبت هكذايا سليله وجيت نرتبهم هكذا قدامكم. على بالي كاين امور بزاف هم خاصيني، بالعقل بالعقل البنات، كل مرة نقصوا حاجة، كل مرة نقصوا حاجة. اكو عارفين كلش راهو غالي، وباش تشري كلش في خطره واحدة حتتقاملك. هذه la mayonnaise كنت وريتها لكم déjà في الفيديو السابق، عاودت جبتها باش نرتبها معاهم. ومازالوا بزاف امور يخصو، كيما الفريك، كيما les épices، كيما الاجبان، كيما المخللات. انا ما نشريهمش من قبل، نشريهم حتى يبقاو يومين ولا 3 ايام لرمضان باش نجيبهم. وإلا نسيت كاش حاجة خلوها لي تحت في les commentaires. هذه هي هذا كان الفيديو تاعنا تاع نهار اليوم. نتمنى ان شاء الله نكون فدتكم يا لو كان بالقليل. تهلاو بزاف في رواحتكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.